نرحب بعلوش الامير، شلون صحة؟ فدوى لعينك، الله يخليك، الحمد لله كل شيء تمام. الله يسلمك حبيبي، شنو رايك بسوكر ستار؟ والله من اهم المحافل الرياضية صراحة، المحفل كلش حلو، الدور العراقي يستاهل، الرياضة العراقية تستاهل، وبالتوفيق ان شاء الله يا رب، تستاهلون كل الخير. الله يسلمك. طيب شنو اهمية التكريم من وجهه نظرك؟ احنا اليوم متجمعين حتى نكرم نجوم الرياضة العراقية. والله بصراحة هذا دافع معنوي لكل اللاعبين، لكل الرياضيين، يعني اتوقع هم يستاهلون هذا التكريم. زين، شو تشجع؟ زوراء. يا هلا حبيبي. انت فدوى لوجهك، اشكرك.